الجهوي. مثال ذلك الاتفاقية الأوروبية لحقوق الإنسان، الاتفاقية الأمريكية لحقوق الإنسان، الاتفاقية العربية لحقوق الإنسان، ثم الاتفاقية الإفريقية لحقوق الإنسان. قلنا أن هناك بعض الاتفاقيات التي لها آليات تسهر على تتبع تطبيقها وتنفيذها، وهناك بعض الاتفاقيات التي لا يتم تطبيقها لأنها ليست لها آلية لتتبعها ولتطبيقها. لذلك دائما في إطار المحور المتعلق بالمصادر الدولية لحقوق الإنسان تحدثنا في المصادر الدولية، تحدثنا على القواعد الآمرة والقواعد الملزمة، تحدثنا على المصادر العالمية، تحدثنا داخل المصادر العالمية على الاتفاقيات العامة والاتفاقية أو المعاهدات العامة والمعاهدات الخاصة، ثم تحدثنا على المصادر القانونية الجهوية. ثم هناك في مرحلة رابعة هناك ما يعرف بالاجتهاد القضائي الدولي. الاجتهاد القضائي الدولي هو لا يعتبر مصدرا مباشرا دوليا، ولكن يمكن الاستئناس به من خلال الرجوع إلى بعض الاجتهادات، ومن خلال الرجوع إلى بعض التأويلات، ومن خلال العودة إلى بعض التفسيرات التي تظهر من خلال اجتهادات بمناسبة النظر في وضعيات حقوقية معينة. فعندما نعود مثلا إلى قرارات مثلا المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان، أو عندما نعود مثلا إلى قرارات المحكمة الأمريكية لحقوق الإنسان، فإننا نستنبط من اجتهادها ونستنبط من قراراتها بعض التأويلات أو بعض التفسيرات التي يمكن أن تشكل مصدرا مساعدا للمصادر الدولية لحقوق الإنسان. ويمكن كذلك أن نعود كذلك إلى الاجتهاد القضائي بخصوص المحكمة الجنائية الدولية، وبخصوص النوازل السابقة التي عرضت مثلا في نازلة رواندا أو يوغوسلافيا سابقا أو سيراليون أو بعض الدول. هنا يمكن أن نعود إلى الاجتهاد القضائي الدولي ونستنبط بعض التأويلات الإيجابية وبعض التفسيرات المتقدمة ذات الصلة بحقوق الإنسان. لذلك فالاجتهاد القضائي الدولي يعتبر مصدرا ثانويا، ويعتبر مصدرا يمكن اللجوء إليه في بعض الأحيان. ويمكن أن نتحدث هنا على بعض المصادر الاحتياطية أو بعض المصادر الثانوية التي قد يتم العودة إليها في بعض الأحيان. هذه المصادر الاحتياطية تضم بعض الإعلانات الدولية أو بعض المواثيق التي ليست لها قوة إلزامية، مثل مثلا الإعلان العالمي لحقوق الإنسان، مثل إعلان حقوق الطفل لسنة 1959، مثل مثلا إعلان حقوق الأشخاص في وضعية خاصة أو ما يعرف سابقا بحقوق الأشخاص المعاقين لسنة 1975، مثل مثلا القواعد من أجل تكافؤ الفرص بين الأشخاص المعاقين لسنة 1993. لذلك فهذه الإعلانات يمكن العودة إليها ويمكن الرجوع إليها على أساس أنها تشكل مصدر احتياطي ومصدر ثانوي ضمن المصادر الدولية لحقوق الإنسان. لكي أعيد دائما، فعندما نتحدث على المصادر الدولية لحقوق الإنسان تحدثنا على القواعد الآمرة والقواعد المكملة، تحدثنا على المصادر العالمية التي تتضمن المعاهدات العامة والمعاهدات الخاصة، تحدثنا على المصادر الجهوية لحقوق الإنسان، تحدثنا على الاجتهاد القضائي الدولي، ثم تحدثنا على هذه المصادر الاحتياطية أو الثانوية التي حيث يمكن الرجوع إلى بعض الإعلانات لكي نستند على بعض المبادئ أو لبعض الحقوق التي ركزت عليها هذه الإعلانات. ثم سننتقل بسرعة إلى محور ثاني داخل مصادر حقوق الإنسان، وهو المصدر الوطني. فعندما نتحدث هنا على المصدر الوطني فكل دولة لديها تراتبية على المستوى القوانين الداخلية. لذلك فعندما نتحدث على المصدر الوطني لحقوق الإنسان فهنا يجب أن نتحدث على المصدر الوطني من خلال نظرية هرمية القوانين
كما نظر إليها وكما أسس لها هانس كيلسون. فالهرم القانوني فهو يتألف من الدستور باعتباره أسمى وأعلى وثيقة في الدولة، ثم هناك تراتبية، هناك مثلا القانون الذي يحتل مرتبة عليا، ثم هناك القوانين التنظيمية التي تحتل مرتبة ثانية باعتبارها مكملة مفسرة متممة للدستور، ثم هناك القوانين الإطار للوا كادر، ثم هناك القوانين العادية التي نعرفها، ثم هناك الأنظمة الداخلية لمجلسي البرلمان، ثم هناك المراسيم والقرارات. لذلك كل هذه الكتلة أو كل هذا الهرم القانوني كله هو يشكل مصدرا لحقوق الإنسان. قد يستند الدستور على بعض الحقوق، وقد تستند القوانين التنظيمية على بعض الحقوق، وقد تستند القوانين العادية على بعض الحقوق المرتبطة بحقوق الإنسان. لذلك هنا عندما نتحدث على المصدر الوطني كمصدر لحقوق الإنسان، فالحالة المغربية أو التجربة المغربية في علاقتها بحقوق الإنسان فيمكن أن نشير إلى بعض النقاط التي ستساعدنا على فهم مسألة المصدر الوطني كمصدر من مصادر حقوق الإنسان. فمثلا عندما نتحدث على المغرب فيمكن أن نعتبر دستور 2011 هو مصدرا وطنيا من مصادر حقوق الإنسان. فدستور 2011 هو دستور ينص على مجموعة من المبادئ المرتبطة بحقوق الإنسان، وهذه المبادئ يمكن أن أشير إليها من خلال بعض النقاط الأساسية والسريعة. يمكن أن أشير إليها من خلال الديباجة. فديباجة دستور 2011 فهي تتحدث على العديد من الحقوق والعديد من المبادئ، وبالتالي فديباجة دستور 2011 هي مصدر من مصادر حقوق الإنسان. بل أكثر من ذلك أن دستور 2011 وأن المشرع من خلال هذا الدستور فهو نص في الفقرة الأخيرة من الديباجة على أن هذه الديباجة هي جزء لا يتجزأ من الدستور، بمعنى أن القوة الإلزامية للديباجة لها نفس المضمون ولها نفس الأثر له نفس الأثر ونفس المضمون لباقي الفصول الدستورية. فكما تعلمون أن دستور 2011 يتألف من الديباجة اللي هي المقدمة ثم من 180 فصلا. لذلك قبل دستور 2011 كان نقاش فقهي ونقاش قضائي حول القيمة القانونية للديباجة. اليوم دستور 2011 اعتبر أن ديباجة الدستور أو مقدمة الدستور هي جزء لا يتجزأ من الوثيقة الدستورية. بل أكثر من ذلك أنه عندما نعود إلى أبواب الدستور فإن المشرع أضاف باب على عكس دستور 1996. اليوم الباب الأول المعنون بالمبادئ العامة كله ينص على حقوق الإنسان، ثم الباب الثاني. فالباب الأول هو يتألف من الفصل 1 إلى الفصل 18 هو معنون بالمبادئ العامة، ثم هناك الباب الثاني المعنون أو الذي ينطلق من الفصل 19 إلى الفصل 40. بمعنى هذه كلها مصادر وطنية لحقوق الإنسان. هناك الديباجة، هناك الباب الأول، ثم هناك الباب الثاني المعنون بالحقوق والحريات الأساسية. بل أكثر من ذلك أنه عندما نعود إلى دستور 2011 سنجد أنه وسع من الفصول الدستورية سواء التي لها علاقة بالحقوق المدنية والسياسية أو التي لها علاقة بالحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية. دائما داخل هذه المصادر الوطنية أنا هنا أشير إلى بعض العناصر المهمة والتي سنناقشها فيما بعد في محاضرات أخرى وفي محاضرات مقبلة. فعندما نتحدث دائما داخل المصادر الوطنية حقوق الإنسان نتحدث مثلا في الدستور 2011 نتحدث مثلا على الفصل 71. الفصل 71 الذي يتحدث عن الصلاحيات واختصاصات البرلمان. فالفصل 71 من دستور 2011 تم توسيعه نسبيا على عكس الدستور ديال 1996 حيث كان ينص على 9 مجالات. اليوم دستور 2011 أصبح الفصل 71 اختصاص البرلمان أو ما يعرف باختصاص مجال القانون يتضمن أكثر من 30 مجال.
هذا مع إشكالية فقهية. هل تم توسيع مجال القانون فعليا أم تم توسيعه فقط سطحيا؟ هذه إشكالية سنناقشها فيما بعد. ولكن علاقة بهذا الموضوع أنه كلما وسعنا اختصاص البرلمان كلما ينعكس ذلك على وضعية حقوق الإنسان، لأن هذه المجالات التي أصبح البرلمان يمتلكها وأصبح البرلمان يشرع فيها هي كلها مجالات مرتبطة بوضعية حقوق الإنسان. وهنا يكون التزاما أو استنادا إلى مبدأ الشرعية، بمعنى لا عقوبة ولا نص إلا بتمثيل. بمعنى عندما وسع دستور 2011 من مجال القانون فإنه أعطى صلاحية إما تقييد هذه الحقوق أو توسيع هذه الحقوق، أعطاها للبرلمان باعتباره منبثق من الإرادة الشعبية. أيضا عندما نتحدث أيضا داخل المصادر الوطنية، فدستور 2011 الفصل 175 من دستور 2011 يتحدث على مفهوم دقيق وهو الحظر الموضوعي. ما المقصود بالحظر الموضوعي؟ أن هناك مجالات وهناك قضايا لا يقبلها التغيير ولا يطالها التغيير المشرع الدستوري، ومن بين هذه القضايا وهو الحقوق والحريات المنصوص عليها في الدستور. بمعنى أن الحقوق والحريات المنصوص عليها في دستور 2011 أصبحت محصنة ولا يمكن تعديلها ولا يمكن خرقها ولا يمكن مساسها. دائما داخل العناصر أو داخل هذه العناصر المرتبطة بالمصادر الوطنية يمكن أن نشير إلى توسيع الحق في الدفع بعدم الدستورية. فالدفع بعدم دستورية قانون قبل دستور 2011 هو كان اختصاصا حصري للقضاء الدستوري وحصري لجهات معينة التي هي المؤسسة الملكية، رئاسة الحكومة، رئاسة مجلسي البرلمان وأعضاء مجلسي البرلمان بنصاب معين، هذا لا يهمنا. ولكن بعد دستور 2011 واستنادا إلى الفصل 133 من الدستور، هذا الفصل 133 من الدستور المرتبط بالدفع بعدم الدستورية والذي أناط لتطبيق هذا الفصل لقانون تنظيمي، فإنه أعطى للمواطن العادي بأن يدفع بعدم دستورية قانون معين ينتهك أو يمس الحقوق والحريات المنصوص عليها في هذا الدستور. أيضا عندما نتحدث أيضا داخل الوثيقة الدستورية باعتبارها مصدرا وطنيا ونتحدث على المقتضيات المرتبطة بحقوق الإنسان، فهنا يمكن أن نتحدث عن ما يسمى بهيئات الحكامة أو ما يعرف بهيئات الحكامة. فدستور 2011 دستر العديد من الهيئات التي لها علاقة بحماية حقوق الإنسان إما بشكل مباشر أو بشكل غير مباشر. فنتحدث وهذه المؤسسات سنناقش اختصاصاتها وسنناقش صلاحياتها في المحور الأخير المعنون بالتطور التشريعي والمؤسساتي على ضوء دستور 2011. ولكن هنا لا بد أن أذكر بهذه المؤسسات عندما نتحدث على المجلس الوطني لحقوق الإنسان. فالمجلس الوطني لحقوق الإنسان مر من 3 وضعيات أساسية. الوضعية الأولى حينما كان في مرحلة التسعينات يسمى بالمجلس الاستشاري لحقوق الإنسان، ثم تمت دسترة هذا المجلس من خلال الظاهر الصادر في مارس 2011، ثم القانون الذي عدل والذي وسع من اختصاصات المجلس في سنة 2018 بمعنى المجلس الوطني لحقوق الإنسان، ثم هناك المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي، ثم هناك مؤسسة الوسيط، ثم هناك المجلس الأعلى للتربية والتكوين والبحث العلمي، ثم يمكن أن أضيف الهيئة الوطنية للوقاية من الرشوة، ثم اللجنة الوطنية لحماية المعطيات ذات الطابع الشخصي. بمعنى هذه كلها مؤسسات دستورية تهدف إلى حماية حق من حقوق الإنسان إما بشكل مباشر أو بشكل غير مباشر. ويمكن أن أضيف مثلا الهيئة العليا لاتصال السمع البصري الهكا التي من بين وظائفها أو صلاحياتها ضمان التعددية وحماية جميع أشكال التعبير سواء الأقليات أو بعض الفئات.
لذلك دائما عندما نتحدث على المصادر الوطنية فإننا نتحدث على التراتبية الوطنية الداخلية، وعندما نتحدث على التراتبية الوطنية الداخلية تحدثنا على دستور 2011 وتحدثنا على العديد من الحقوق والعديد من الضمانات التي يضمنها. تحدثنا على الديباجة التي تتضمن أو مقدمة الدستور التي تتضمن العديد من المبادئ الحقوقية. تحدثنا على حسن إشكالية الديباجة واعتبارها جزء لا يتجزأ من الدستور. تحدثنا على توسيع كتلة المدونة الدستورية وتخصيص بابين للحقوق والحريات، الباب الأول المعنون بالمبادئ العامة والباب الثاني المعنون بالحقوق الأساسية. تحدثنا على ما يمكن أن نسميه بالتحصين أو بالحظر الموضوعي للحقوق والحريات استنادا إلى مقتضيات الفصل 175. تحدثنا على توسيع والتطور والطفرة المؤسساتية حيث دستر المشرع العديد من المؤسسات. تحدثنا على الدفع بعدم الدستورية. ثم هناك حقوق أخرى عندما تنظيم الملتمسات استنادا للفصلين 14 و 15، بمعنى أن المواطنين أصبحوا يساهموا في التشريع وأن المواطنين أصبحوا يقدمون عرائض. أتحدث مثلا على الحق في المعلومة استنادا إلى الفصل 27. أتحدث مثلا على الحق في التشاور استنادا إلى الفصل 13 من الدستور. ثم هناك حقوق أخرى هي بمثابة مبادئ ستصدر قوانين تنظيمية وقوانين عادية لتوضيحها بشكل دقيق. عندما نتحدث على حق التصويت وحرية الانتخاب وحرية الانتماء للجمعيات وحق التظاهر وحق الإضراب وحرية التعبير، وعندما نتحدث مثلا على حق تأسيس الأحزاب السياسية والنقابات، هي كلها مبادئ وكلها حقوق نص عليها المشرع في الباب الأول من الدستور. وهناك قوانين تنظيمية لتوضيحها. عندما نتحدث مثلا على القانون التنظيمي للأحزاب السياسية فهو ينص ويتحدث على حق الانتماء إلى الأحزاب وحق تأسيس الأحزاب. عندما نتحدث على ظاهرة الحريات العامة لسنة 1958 الذي يتحدث على حق تأسيس الجمعيات. عندما نتحدث على الحق في الملاحظة الانتخابية. عندما نتحدث مثلا على العديد من الحقوق، هي كلها موضحة في قوانين تنظيمية والتي تدخل دائما ضمن المصادر الوطنية وتدخل ضمن التراتبية التي تحدثنا عليها. ثم يمكن أن تحدثنا على الدستور باعتباره في المرتبة الأولى، وأعطيتكم بعض المبادئ التي يضمنها الدستور أو بعض المبادئ الحقوقية. ثم هناك القوانين التنظيمية التي تأتي في المرتبة الثانية، وأعطيتكم بعض المبادئ. فعندما تحدث مثلا عن القانون التنظيمي للأحزاب السياسية فهو يعطي للفرد الحق في الانتماء إلى حزب أو تأسيس حزب. عندما نتحدث مثلا عن القانون التنظيمي لمجلس النواب والقانون التنظيمي لمجلس المستشارين والقوانين التنظيمية للجماعات الترابية، فهي تعطي المواطن الحق في المشاركة الانتخابية، تعطي المواطن الحق في التصويت. هذه نماذج عن بعض الحقوق المتضمنة في القوانين التنظيمية. ثم هناك بعض الحقوق المتضمنة في القوانين الإطار، قوانين الإطار للوكادر. فعندما تحدث مثلا على القانون الإطار الأخير الذي تم إصداره في السنة الماضية، وهو القانون الإطار المتعلق بالتربية والتكوين والبحث العلمي، فهو يتحدث على الحق في التعليم وخاصة التعليم الإلزامي الأولي. عندما تحدث مثلا على القانون الإطار المتعلق بالمنظومة الصحية فهو يتحدث على الحق في الصحة استنادا إلى مقتضيات الفصل 31. ثم هناك أيضا دائما في إطار المصادر الوطنية تحدثنا على الدستور، تحدثنا على القوانين التنظيمية، تحدثنا على قوانين الإطار. هناك القوانين العادية. هذه القوانين العادية التي هي مشتتة وهي غير مجمعة في وثيقة واحدة، وهي تتضمن العديد من الحقوق على حسب تخصص القانون المعين. فعندما تحدث مثلا على القانون المسطرة الجنائية باعتباره قانونا عاديا فهو يعطي ويتحدث ويضم العديد من الضمانات التي يمكن أن نسميها بضمانات المحاكمة العادلة، قرينة البراءة، حقوق الدفاع، التزام الصمت، الحق في الطعن، كلها حقوق مرتبطة بحقوق الإنسان ولكن متضمنة في هذا القانون المسطرة الجنائية. عندما نعود إلى مجموعة القانون الجنائي فإنه نجده يجرم بعض الجرائم
المتعلقة بالتعذيب أو المتعلقة بانتهاك بعض الحقوق. ثم هناك قوانين خاصة، مثلا عندما نعود إلى قانون التزامات العقود فهو يتضمن الحق في الحرية في التملك والحق في البيع والشراء والحق في التصرف، بمعنى كل قانون عادي فهو يضمن حق على حسب تخصص ذلك القانون. لذلك فهذا كله ما يرتبط بالمصادر الوطنية لحقوق الإنسان، وكل دولة لها تراتبية معينة. فعندما نتحدث على المغرب باعتباره يشتغل بالدستور الجامد أو يشتغل بالدستور الصلب الذي يتضمن تراتبية معينة، فإن الحقوق هي موزعة على حسب هذه التراتبية، هي موجودة في الدستور، موجودة في القوانين التنظيمية، موجودة في قوانين الإطار، موجودة في القوانين العادية. ثم هناك بعض المراسيم التي من المفروض أن تحترم هذه التراتبية وأن تحترم المبادئ الدستورية. على مستوى المصادر الوطنية يطرح إشكال، وهذا الإشكال مطروح دوليا ويطرح حتى داخليا، وهو التراتبية. دائما على المستوى الدولي، وأستند هنا على التوجه الدولي، أن المصادر الدولية لها الأولوية على المصادر الوطنية، بمعنى في حالة تعارض دائما تعطى الأولوية للمصادر الدولية. ثم النقطة الثانية هو أن جميع الدول في إطار التزامها بالتوجهات الدولية لحقوق الإنسان ينبغي أولا أن تحترم الاتفاقيات التي صادقت عليها، وينبغي كذلك أن تقوم أولا بملائمة التشريع الداخلي وبتنقيح، إذا أصح التعبير، بتنقيح التشريع الداخلي وملائمته مع الاتفاقيات الدولية لحقوق الإنسان. فإذا كان هناك تعارض أو إذا كان هناك عدم انسجام مع التوجه الدولي، فإنه من المفروض من المشرع التأسيسي في إطار الدستور ومن المشرع العادي في إطار القوانين التنظيمية والقوانين العادية أن تلائم الشرعية الدولية وأن تلائم التوجه الدولي. وهذا ما تعمل من خلاله مختلف الدول، وخاصة الدول التي لها فقر والدول التي هي محتشمة في مجال حقوق الإنسان. أول شيء وهو الاعتراف الدستوري بهذه الحقوق. النقطة الثانية التوقيع والمصادقة على مزيد من المعاهدات والاتفاقيات. النقطة الثالثة تنفيذ هذه الاتفاقيات. النقطة الرابعة وهي ملائمة التشريع الوطني مع الاتفاقيات الدولية. لذلك كخلاصة لهذا المحور اللي هو محور دقيق واللي هو المحور الثالث الذي يتحدث على مصادر حقوق الإنسان، تحدثنا على المصادر الدولية وتحدثنا على المصادر الوطنية. فعندما تحدثنا على المصادر الدولية لحقوق الإنسان تحدثنا على القواعد الآمرة والقواعد الملزمة، تحدثنا على المصادر العالمية التي تتضمن الاتفاقيات العامة والتي تتضمن الاتفاقيات الخاصة. وعندما تحدثنا على الاتفاقيات الخاصة التي تشمل صنفين، هناك الاتفاقيات الخاصة التي تحمي بعض الفئات، وهناك الاتفاقيات الخاصة التي تحمي بعض الحقوق. ثم تحدثنا على المصادر الجهوية لحقوق الإنسان، ثم تحدثنا على الاجتهاد الدولي، ثم على المصادر الاحتياطية. لذلك لكي أعيد، عندما نتحدث على المصادر الدولية لحقوق الإنسان هناك القواعد الآمرة والقواعد الملزمة، هناك المصادر العالمية التي تتضمن الاتفاقيات العامة والاتفاقيات الخاصة، هناك المصادر الجهوية، هناك الاجتهاد القضائي الدولي، هناك المصادر الاحتياطية. 5 عناصر على مستوى المصادر الدولية. عندما نتحدث عن المصادر الوطنية فهي لا تثير أي نقاش، وإنما هي مرتبطة بالهرم القانوني. لذلك فالهرم القانوني هو يشبه المثلث، الدستور في أعلى نقطة، ثم هناك القوانين التنظيمية، ثم هناك قوانين الإطار، ثم هناك القوانين العادية، ثم هناك المراسيم، ثم هناك القرارات. وهي كلها ينبغي أن تتضمن مبادئ لحقوق الإنسان، ولكن المبدأ الأول والرئيسي موجود في الدستور، والقواعد التي تصدر بمعنى القوانين التنظيمية، القوانين الإطار، القوانين العادية، المراسيم، ينبغي ألا تخالف ما هو متضمن في الدستور، وعلى أساس أن التشريع الوطني أو المصدر الوطني يجب أن لا يخالف التشريع الدولي لحقوق الإنسان.
بمعنى أن الدولة حينما تنخرط وحينما تصادق على اتفاقيات يجب أن تلائم التشريع الداخلي مع الاتفاقيات الدولية لحقوق الإنسان أو المرتبطة بحقوق الإنسان. لذلك أكتفي بهذا على كتابة هذه المحاضرات وعلى تدوينها وعلى تلخيصها وعلى وضعها أمام ورهن إشارة الطلبة. وأتمنى أن يمر هذا الظرف الصعب وهذا الظرف الخاص وهذا الظرف الاستثنائي لكي نقوم باستئناف الدروس ولكي نقوم ببعض المحاضرات الاستدراكية. وأعتقد أنه في ظل هذه الأوضاع الصعبة سأكون دائما رهن إشاراتكم، وسأقوم ببذل مجهود إضافي وخاص خاصة في كتابة هذه المحاضرات وفي تلخيصها. وإذا اقتضى الأمر يمكن أن نقوم بدروس إضافية مسجلة فيما يتعلق هذه المحاور حتى نستطيع أن نلم بكافة محاور هذه المادة المعنونة بحقوق الإنسان والحريات العامة.